في هذه الفيديو غادي نشوفوا كيفاش يمكن لينا نديروا لانسيرسيون في لا باز دو دوني ماي اس كيو ال على دو بايثون. غادي نديروا لانسيرسيون insert into le nom de la table values غادي تكون sous forme d'une chaîne de caractères يعني une requête SQL. وكذلك غادي نشوفوا كيفاش يمكن سيباري الكويري على الداتا. السلام عليكم، معكم محمد إبراهيم من البرايت كودين. إذن على بركة الله ديجا عندنا لو فيشي main دوت بي y و setup p.py. هنا درنا لا configuration et la connexion et le curseur ديالنا. ومن بعد كنا صاوبنا les requêtes qui va nous permettre de créer la base de données et aussi les tables nécessaires. Je pense qu'elle a ثلاثة les tables users, categories et products. Donc غادي نديرو l'insertion مثلا في la table users. وهاد users فيها deux champs. Le premier champ هو ID اللي هو auto increment primary key والشون الثاني هو name. Donc l'ID غادي يتانسيرا automatiquement et il va générer automatiquement via MySQL. اللي حنا غادي نعطيوه comme information هو le nom ديال l'utilisateur. Alors باش نديرو هاد القضيه هادي غادي ندير لا روكيت ديالنا. الوغ لا روكيت باش تكون سينيفيكاتيف ديما سميها مثلا user puisque غادي ندير لانسيرسيون ديال ان utilisateur créer une variable user query. ماشي بالضبط تسميها هاد السميه هادي مي غير باش الكود ديالك يكون كلين وسهل انه يتقرا. غادي نصاوب لا روكيت ديالي insert into le nom ديال الطابله اللي بغيت ندير لانسيرسيون فيها هي users. ومن بعد غادي نقول ليه لي شون اللي انا غادي انسيري. heureusement عندنا غير ان سول شون، مي الا كان عندكم بليزيور شون il fallait tout simplement les mettre. مثلا عندي انا name. الا كان عندك دوطخ شون يمكن لك تمونسيونيهم على هذا الشكل هذا. دونك انا عندي غير name وخصني لا فالور. دونك value هادي لا روكيت SQL اللي تعرفوا في SQL n'importe quel SGBDR. بالنسبة la valeur, tout simplement on va mettre la valeur les brits. On dirait single quote جينا سهلة. أو غادي insérer مثلا un utilisateur محمد إبراهيم. alors باش نexécuter دابا هاد لا روكيت هادي خصني الكورسور. curseur déjà عندنا voilà il y a cursor la variable cursor dot automatiquement باش exécuter n'importe quelle requête SQL exécuter via la méthode execute. donc execute هي minuscule entre parenthèses وهنايا غادي ندوز ليه لا روكيت ديالنا اللي كاينه في la variable user query. donc user query اجي نشوفوا واش غادي دار لانسيرسيون او لا. نمشيو لا باز دو دوني. انا ديجا عندي لو سيرفور ماي اس كيو ال ديجا لونسي. نمشيو لا باز دو دوني داتابيز اي ابري جو كليك سور اوبن. لا باز دو دوني ديالنا هي هادي اللي فيها ثلاثه ديال لي طابل. الا مشيت لهاد لا طابل يوزرز داتا ما عندي حتى شي داتا هنايا. سا مارش. نحاولوا نيكزيكوتيو دابا هاد لو بوت كود كونترول تيلد وغادي ندير بايثون main.py باش نشوفو في لا باز دو دوني اسكو سا مارش او با. لاحظوا معايا ما دارش لانسيرسيون. الوغ ملي تبغي دير لانسيرسيون ولا موديفيكاسيون سي بريفيرابل انك تكري كورسور جديده ما تيتيليزيش اون كورسور ديجا اكزيست. الوغ باش نديرو هاد القضيه دي ميمكنش لانه حتى نستعملو كورسور اللي كاين عندنا في لو موديول setup.py. هادي درناها ديجا في لو موديول الاولاني وتنديرو لامبورطاسيون ديالها في المين دوت بي y. الوغ ولاني نورمالمون باش تنستعملو هاد الكورسور تنستعملوها عن طريق لا كونيكسيون. علاش ما نديرش لامبورطاسيون حتى ديال لا كونيكسيون؟ دونك غادي نحاول امبورتي لا كونيكسيون كونيكشن من نفس لو موديول. ودابا عندي الحق نكري اون نوفيل كورسور. دونك نجي هنايا ابري لا بريباراسيون ديال الكويري نقول ليه هنايا cursor connection اللي عاد درت لها l'importation
cursor. Voilà. ودابا عاد exécuter وحتى من exécuter باش نكوميتي نفاليدي l'insertion في la base de données غنستعمل la connexion ديالي connection dot commit. Je valide effectivement دار l'insertion او لا exécuta هذه في الاس جي بي دي ار اللي هو ماي اس كيو ال. دونك غنعاودو نيكزيكوتيو لو بوت كود ديالنا ونشوفو اسكو سا مارش او با واش دارت لانسيرسيون. effectivement دارت لانسيرسيون. لاحظوا بان عطاني الاي دي 2 يعني راه الوقيته الاول باش اكزيكوتينا لا روكيت ديالنا راه بغا يدير لانسيرسيون دار لينا ان انكريمونطاسيون اللي ما فاليداش لانسيرسيون ما تانسيراتش لا لين فيزيكمون. راه باش تانسيرا فيزيكمون خصك دير الكوميت ولي الكوميت اللي تيديرها ماشي الكورسور لا كونيكسيون اللي كريتي بها هاد الكورسور. راه كاينه طريقه واحده اخرى باش نقدو يوتيليزيو الكورسور لانه اون فوا حليتي الكورسور خاصك تسدها. alors je préfère ان utiliser la technique. alors ندير with وهنا غادي نستعمل connection pardon dot cursor ونكري منها une variable cursor. voilà to parent ونستعملو l'indentation. voilà هذه تكنيك حسن باش بلا سي با لا بين انني نسد لا كورسور و سي نسد لا كونيكسيون ديالنا. دونك نعاودو نيكزيكوتيو هادشي هذا نشوفو اسكو سا مارش او با. نبدل غير لو نون نديرو بسمه ونشوفو واش غادي تيكزيكوتا ولا لا. voilà شو la base de données refresh ça marche très bien impeccable. donc هاد la deuxième technique هي اللي تيتيليزيو من الاحسن. دابا كيفاش يمكن ليا نبريباريها يعني ما بغيتش نبقى نكتب بهذا الشكل هذا يعني نسيباري الداتا على لي دوني. الوغ باش نبريباريها سي بريفيرابل اننا نديرو اون اوتر فاريابل مثلا هنايا نسميها user underscore data ونديروه سو فورم تاع ديكشناري باش يكون لا كوريسبوندونس. حنا شنو لي شون اللي عندنا ان سول شون اللي هو نيم. دونك لا كلي تكون هو لو نون ديال لو شون اللي بغيت نانسيري ولا فالور ديالها مثلا لا فالور هي وليد ابراهيم. الوغ باش نقول ليه فوالا شوف الله يخليك راه بغيتك تاخذ ليا لي دوني ما بغيتش نبقى نحطهم فيجي هنايا بغيت تبدا تاخذهم من هاد يوزر داتا plus précisément le champ سميتو name. une fois تلقى le champ name خذ la valeur ديالو. puisque la valeur est une chaîne de caractères اول حاجه خصني نجي هنايا ونقول ليه راه vous allez recevoir une valeur de type chaîne de caractères. باش نقول عليه خصني ندير pourcentage s string وبالضبط سميت لو شون خصني ندير هنايا لي بارونتيز وسميت لو شون هو نيم هادشي اللي درتينا في لاكلي. يعني الا كانوا عندك مثلا بليزيور انفورماسيون نيم يوزر نيم دونك هنا غير خصك عاوتاني دير ان اوتر شون سميتو يوزر نيم ودير لا فالور ديالو و ابخي غادي تمونسيوني هنايا فوالا بان il y a une autre valeur de type string و لا فالور غادي تاخدها من واحد لو شون اللي هو سميتو يوزر نيم. دونك تتمونسيوني داكشي اللي حطيتيه هنايا انت مثلا دونك دير هنايا يوزر نيم. مي حنا بوسكو عندنا غير ان سول شون سي با لا بين دو ميتر بليزيور دونك غادي ندير نحيد هادشي كاريمون نخلي غير لو شون ديالي اللي هو نيم لان لا تابل يوزر ولا يوزرز فيها ان سول شون اللي هو نيم. امبيكابل. دابا كيفاش غادي ندير لا ليزون ما بين هاد لي دوني و هاد الكويري. دابا لي دوني تيكونوا هما لو دوزيام بارامتر لو دوزيام ارغيومون ديال اكزيكيوت. دونك غادي ناخذ يوزر داتا ونحطها هنايا ودابا نمشيو نيكزيكوتيو هاد لو كود على كونترول تيلد encore une fois python main ونمشي نفيريفي غنلقى effectivement دات هاد لا نوفيل انغيسترمون اللي هي وليد ابراهيم. امبيكابل. دابا دون لو كاي الا كانوا عندي بليزيور يعني عندي ان تابلو ديال لي زيتيليزاتور بليزيور يوتيليزاتور فهاد لو كا نستعملو مثلا سكون ابل لي تيبل و لو تيبل
contiennent des données ou des données يكونوا sous forme des dictionnaries. علاش لانه كل utilisateur يقدر يكون عنده اما information بحال لو كا ديال name او يقدر يكون عنده plusieurs informations, plusieurs données. Alors le deuxième utilisateur tu vas نديرو dictionary ou le champ toujours اللي عندي هو name ونعطي un deuxième nom par exemple ندير هنايا سفيان هذا نديرو فيه نوتر فؤاد مثلا. دونك عندنا جوج ديال لي زيتيليزاتور جداد فؤاد و سفيان. دونك اشنو غادي ندير لا موديفيكاسيون اللي غادي ندير هو هاد اكزيكيوت خاصها تكون اكزيكيوت ميني. اوكي يلا دابا غنتيستيو هادشي هذا نشوفو واش غادي يدير لانسيرسيون او لا. نتاكدو نشوفو لا باز دو دوني ديرو ريفريش فوالا دار ليا لانسيرسيون. دونك كيما شفتو في هاد لا فيديو يمكن لكم ديروا insert into le nom ديال لا تابل values وديروا كلشي بنفس لا chaîne de caractères وهذيك لا chaîne de caractères قدو تستركتوريوها avec ce qu'on appelle le f-string اللي شفتو معايا في الفورماسيون ديال بيتون. او لا عندكم لا بوسيبيتي انكم تسيباريو الكويري على لي دوني وكذلك تيمكن لك دير لانسيرسيون ديال plusieurs lignes عندك في ديك لا تابل en utilisant execute many. ماشي بالكامل كيس ماشي بال snake case ماشي حتى بالكباب كيس نو tout simplement many ولا execute many même si فيها دو مو مي كلشي en minuscule. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الدرس هذا ومن الناس اللي باغيين يتعلموا الجانجو وراه غادي تكون انفورماسيون في ال LMS على جانجو اون ديريكت انفورماسيون اون ديريكت sur LMS Bright Coding. le lien غادي تلقاوه في لا بارتي ديسكريبسيون ديال هذا الفيديو. كان معكم محمد إبراهيم et à la prochaine vidéo ان شاء الله. السلام عليكم.